السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين قناة وماما، جبناكم فيديو جديد. هلا رايحين المسبح، تعالوا معنا. هو فيهم سحسلات وشغلات ياس ودر ودر، رحنا معكم من زمان. وفي في في سحسلات الزهرات البحر، انا بدي العب فيه guys، استنوا علي. متذكرين هذيك السنة افرجيكم اياها كثير كبيرة. هلا بدنا نفطر في السيارة لانه ما افطرنا في البيت، صحينا وطلعنا. سماسة ماسكة خبز كبير. يلا سوار، بدك تفطري؟ سوار ماسة، وصلنا guys ياس Water World. رح ناخذكم معنا مرة ثانية. مرحبا guys، كيف حالكم؟ مرحبا، تعالوا هلا. هاي لبسنا لبس السباحة والكمام، بعرف كيف بدي اسبح فيه. أول شيء لازم أرش عليكم الواقي الشمس. وين وين صحيح؟ تحقق على سماري. وين وين؟ علشان ما ينحرقوا. مستعدة سوار للسباحة؟ هلا احنا رايحين نسبح ونستمتع. شوفوا ما احلى الاجواء. ماسا يطلع عليها شفت كمان مرة؟ تعال. ايوه. جينا على قسم الأطفال. راح تدخل لحالها ماسة، صار تشجعت شوي. صرتي قوية يا ماما، بطلت تخافي؟ حلوة؟ هلا خلصنا قسم الأطفال، ألعاب الأطفال. هلا دوري، دور الكبار، رح نلعب إحنا في هدول الألعاب. شايفينهم؟ لعبنا سوار وماسة، بس رح نطلع احنا وسوار على هاي اللعبة. رح تيجي معي على الكبار سوار؟ ايه متحمسة. مش خايفة؟ لا مو خايفة. يلا عم ناكل احنا هلا ايس كريم، نطلع على هديك اللعبة اللي بتخوف مع الايس كريم، حاسة رح ينكب. لا رح ناكله اول. Okay. يلا ماما نروح. هلا سوار وبابا راحوا يلعبوا في السلايدات هدول، فما بعرف اي وحده راح يطلعوا منها. راح استناهم اشغل الكاميرا ليجوا. هيا سوار. حلوة ماما؟ حلو. صوريني من هون. ايه؟ صوريني من هون. ماشي يلا. انت ما تصوريني. تعالي صوريني.